شاب يوثق تكاليف زواجه. قاعة العرس ب40 مليون، ولك انت مأجرها لو مشتريها للقاعة؟ العشاء ب65 مليون. المن عازم؟ قوم قريش؟ منو؟ العراق كله جايبه بهذا العرس. ساموراي، ها شنو، مأجر ساموراي ب12 مليون؟ ولك شو تسوي بالساموراي بالقاعة مال العرس؟ انت متزوج لو رايح تقاتل؟ حلا ومعجنات ب15 مليون، الاستقبال والقهوة 9 مليون. من يستقبلني بالباب؟ دونالد ترامب وميسي رونالدو اللي يصب لي القهوة؟ الكوشة ب18 مليون، منو متزوج بيها لهاي الكوشة؟ ايلون ماسك؟ ايجار الشقة 60 مليون، تأثيث الشقة 50 مليون، المهر 50 مليون. ولك منو جرجني رجوري؟ من هي هاي؟ من هي هاي المتزوجة ب50 مليون؟ الاجمالي 35، شنو؟ صار عندي خلل بالرقم.